إن أعمق مبدأ في طبيعة الإنسان هو اللهفة في أن يتم تقديره. قانون الطبيعة هو الغريزة التي تجعلنا نشعر بالعدالة. انظر بعمق إلى الطبيعة وبعد ذلك سوف تفهم كل شيء أفضل. الأضداد تتوافق والتنافر يخلق أجمل انسجام. إن الطبيعة لطيفة معنا لأنها تجعلنا نجد المعرفة حيثما أدرنا وجوهنا في العالم. إن أعمق دافع في طبيعة الإنسان هو الرغبة في أن يكون مهمًا. في عمق الطبيعة ينبعث نبات دامس، ومع ليل المادة تزدهر ورود سوداء. إننا لا ندرك روعة الجمال في الطبيعة إلا إذا كانت النفس ثرية من طفولتها ومرح الطفولة ولعبها وهذيانها. وغدا تهتف العصور بذكراكم وتحيون في رحاب السماء. أقنعوا من حياتكم بهوى الفن وسحر الطبيعة المعبود، واحلموا بالطيور في ظلل الأغصان بين التحليق والتغريد، واعشقوا الثلج في سفوح جبال الأرض والورد، في سفوح التلال، وأصيخوا لصوت قمرية الحق لتغني في داجيات الليالي. اجلسوا في ظلال صفصافة الوادي واصغوا إلى خرير الماء، واستمدوا من نغمة المطر الساقط أحلى الإلهام والإيحاء، وتغنوا مع الرعاة إذا مروا على الكوخ بالقطيع الجميل. وأحبوا النخيل والقمح والزهور وهيموا في فاتانة الحقول. شجرات الصفصاف أجمل ظلال من ظلال القصور والشرفات، وغناء الرعاة أطهر لحن من ضجيج الأبواق والعجلات، وعبير النارنج أحلى وأندى من غبار المدينة المتراكم، وصفاء الحقول أوقع في النفس من القتل والأذى والمآثم، وغرام الفراش بالزهر أسمى من صبابات عاشق بشري، ونسيم القرى المغازل أوفى لعهود الهوى من الآدمي، وحياة الراعي الخيالي أهنأ من حياة الغني بين القصور. في سفوح التلال حيث القطيع الحلو يرعى على ضفاف الغدير، حيث تطغو الأغنام في عطفة المرج وتلهو في شاسعات المجال، وينام الراعي المغرد تحت السر مستسلما لأيدي الخيال، في يديه الناي الطروبة يناجيه ويشدو على خطى الأغنام، مستمدا من همس ساقية السفح لحون الشباب والأحلام. لو عشت في الجبال البعيدات أسوق الأغنام كل صباح، وأغني الصفصاف والسرور أنغامي وأصغي إلى صفير الرياح. أعشق الكرم والعرائش والنبع، وأحيا عمري حياة إله كل يوم أمضي إلى ضفة الوادي وأرنو إلى صفاء المياه. أصدقائي الثلوج والزهر والأغنام، والعود مؤنسي ونجي، ومعي في الجبال ديوان شعر عبقري لشاعر عبقري. أتغنى حينا وتصغي إلى لحن مياه الوادي ومرتفعاته، وأنواجي الكثاب حينما وقر بي هدهد شاعر صفت نغماته، وخرير من جدول معشب الضفة يجري إلى حفاف الوادي، وثغاء عذب من الغنم النشوى وهمس من النسيم الشادي.
آه لو كان لي هنالك كوخ شاعري بين الموج الحزين في سكون القرى ووحشتها، أقضي حياتي لا في ضجيج المدينة. ليتني من نبات ومن بنات تلك الجبال التي غنت، حيث الجمال في كل ركن. ليتني وهل تبعث الأحلام إلا الدموع في كل عين. قدرت لي السنين أني هنا أقضي حياتي قلبا رقيقا شجيا، في ضباب الخيال أمشي، وحولي عالم للغني يموت ويحيا. قد أحبوا أيامهم وتمردت عليها، فعشت في أحلامي. في حضن الطبيعة نجد السكينة التي تفتقدها قلوبنا في زحمة الحياة. كل شجرة تهمس بحكاية، وكل نسمة تروي قصة الطبيعة، هي الرواية الأبدية. تحت ظلال الأشجار وبين أحضان الجبال نجد أنفسنا ونستعيد توازننا. فالطبيعة لا تتحدث بصوت عالي، لكنها دائما تلهم القلب وتنير العقل. كل زهرة هي رسالة حب من الطبيعة إلى الإنسان، تذكره بالجمال البسيط المحيط به. البحر بأمواجه الهادئة يروي قصص السلام والتأمل، ويعكس صفاء السماء في قلوبنا. عندما تشرق الشمس بين الأشجار يتجلى سحر الطبيعة بأروع صوره، معلنة بداية يوم جديد مليء بالأمل. في كل قطرة ندى على ورقة خضراء قصة نقاء وتجدد ترويها الطبيعة كل صباح. النجوم المتلألئة في سماء الليل هي أبيات شعرية تكتبها الطبيعة لتنير دروب الحالمين. الأنهار الهادئة تعزف موسيقى رقيقة تدعو الروح للسفر في أعماق السكون والتأمل. كل رفة ورقة وكل همسة ريح تحمل في طياتها أسرار الطبيعة الساحرة. عندما تغرب الشمس وتلون السماء بألوان الذهب والأرجواني، ترسم الطبيعة لوحة فنية تخطف الأبصار. في الطبيعة نجد الراحة لأعيننا والطمأنينة لقلوبنا، فهي معلمة الهدوء والصفاء. الجبال الشاهقة بسكونها وعظمتها تعلمنا الصبر والتحمل، وتذكرنا بمدى صغر همومنا أمام عظمة الخلق. بصوت تغريد العصافير عند الفجر نجد ألحان الأمل ورسائل البدايات الجديدة التي تهمس بها الطبيعة. تحت قبة السماء الصافية وفي رحاب الطبيعة نتعلم دروسا في السلام والتناغم مع الكون. الغيوم العابرة في السماء ترسم لوحات متغيرة تعكس تجدد الحياة وتغيراتها الجميلة. لكل حجر ورقة في الطبيعة قصة تحكي عن الزمن والجمال الأبدي الكامن في التفاصيل الصغيرة. الأمواج الهادئة على شاطئ البحر تعلمنا الهدوء والاسترخاء، وتعيد إلى النفس توازنها. ظلال الأشجار الوارفة توفر ملاذا للتفكير والاستراحة، وتذكرنا بأهمية الاستراحة والتأمل في حياتنا السريعة. الزهور المتفتحة في الحدائق والبراري تحمل رسائل الجمال والنعومة، تشجعنا على تقدير اللحظات البسيطة. مشاهدة شروق الشمس وغروبها تعلمنا قيمة كل لحظة، وتذكرنا بأن كل يوم هو فرصة جديدة للبدء من جديد. في رقصة أوراق الخريف المتساقطة
دروس في التجدد والتغيير تعلمنا الطبيعة أن لكل نهاية بداية جديدة. سماء الليل المرصعة بالنجوم تفتح أمام أعيننا بوابات العجب والتأمل، مذكرة بعظمة الكون وسرمدية الزمان. النسيم اللطيف الذي يداعب الأغصان يحمل معه روائح الأرض وأصداء الطبيعة، مبعثا للهدوء والاسترخاء. تساقط الثلج بنقائه وصمته يخلق عالما من السكون الساحر، يدعونا للتأمل في جمال البساطة والصفاء. الضباب الذي يكتنف الجبال يعلمنا كيف تكون الأسرار جزءا من جمال الطبيعة، مذكرا بأن ليس كل شيء يرى بوضوح دائم. سير النمل وتحليق الفراشات كل في نظامه وجماله، يعكسان النظام والتنوع الفريد في الطبيعة. التلال الخضراء والمروج الفسيحة قصائد الطبيعة التي تنشد الحرية والانطلاق، تمنحنا شعورا بالاتساع والاحتمالات اللامحدودة. صوت المطر، صوت قطرات المطر على الأسطح والأوراق يعزف موسيقى طبيعية هادئة تساعد على الاسترخاء وتجدد الروح والعقل. سحر البحيرات الصافية، في لحظة السكون على ضفاف بحيرة صافية، حيث تعكس المياه الراكدة صورة السماء والأشجار، نجد الطمأنينة تغمر الروح. المياه الهادئة شبه المرآة، تعكس جمال العالم المحيط وتمنحنا مساحة للتأمل والهدوء. هنا الزمن يبدو وكأنه يتوقف، وكل ما يتبقى هو جمال الطبيعة الأخاذ. الجبال الشامخة، عند النظر إلى الجبال الشامخة نشعر بعظمة الطبيعة وسكونها. هذه الجبال التي تقف كشهود على الزمان تحمل في ثناياها قصصا لا تحصى، يعترينا شعور بالتواضع ونحن ننظر إلى هذه القمم المرتفعة، مدركين صغرنا أمام هذه العظمة الطبيعية. الجبال تعلمنا الصبر وتعطينا دروسا في الجلال والآباء. مروج الزهور البرية، عندما نتجول في مروج الزهور البرية تبدو كأنها بساط من الألوان المتناغمة والعطور الفواحة. تلك الزهور البسيطة والجميلة التي تنمو بشكل طبيعي وبلا عناية بشرية ترمز إلى الحرية والبهجة. هذه المروج تشبه لوحات فنية حية، تحكي قصص الجمال الطبيعي وتجدد الحياة في كل ركن. الصحراء وسحرها، هناك سحر خاص في صمت الصحراء واتساعها. تلك الرمال التي تمتد إلى الأفق والسماء الزرقاء الصافية التي تعلوها تخلق مشهدا يأسر القلب. في هذا الصمت والاتساع نجد السلام الداخلي ونتعلم قيمة الصبر والتأمل. الصحراء بتضاريسها المتغيرة وحياتها الخفية تذكرنا بجمال البساطة وعمق الوجود. وروعة الغابات الكثيفة، حيث تتشابك الأشجار وتتدلى الأوراق، يختبئ عالم من الهدوء الساحر
الضوء يتسلل خجولا بين الأغصان، مخلفا بقعا من الذهب على الأرض الغنية. صوت الطيور وهمس الأوراق تحت نسمات الهواء يكون موسيقى طبيعية تدعو الروح للانغماس في السكينة. هنا في هذه البقاع الخضراء يمكن للإنسان أن يشعر بالانسجام التام مع الطبيعة. سحر الشواطئ وهمس الأمواج. على الشواطئ الهادئة حيث تلامس الأمواج الرمال بلطف تكمن قصص السكون والسلام. المشهد الساحر للبحر الفسيح ويتلألأ تحت أشعة الشمس، يحمل في طياته دعوة للتأمل. رائحة ملح البحر وصوت الأمواج الخافت يخلقان جوا من الهدوء يصعب وصفه. كل موجة تلامس الشاطئ تحكي قصة جديدة تجسد لحظات الحياة الهادئة والتأملية. الأنهار ورقصة المياه. الأنهار بمياهها الجارية تحكي قصة الحياة المتدفقة. النظر إلى الماء وهو يتحرك بسلاسة، يتخلل الصخور وينعكس عليه ضوء الشمس، يمنح إحساسا بالتجدد والحيوية. هذا المشهد الطبيعي حيث تجري المياه بين الأشجار والأحجار يعزز الشعور بالاتصال بالعالم الطبيعي ويعكس الحركة المستمرة في الحياة. تحفة السماء الليلية. انظر إلى السماء ليلا حيث تتلألأ النجوم وتضيء القمر، يعتبر من أروع اللحظات التي يمكن أن يختبرها الإنسان. هذه المناظر الليلية تبعث في النفس شعورا بالسحر والعظمة، وتذكرنا بصغرنا وعظمة الكون. كل نجمة في السماء تحكي قصة بعيدة تضيء لليلنا بجمال يفوق الوصف. والشفق وألوان الغروب. لحظة الغروب حين تغمر السماء ألوان الشفق المتغيرة من البرتقال إلى الأرجواني، تخلق منظرا ساحرا يأسر القلوب. هذه اللحظات القصيرة تحمل في طياتها عمقا شعوريا عظيما، تذكرنا بجمال اللحظات الزائلة وأهمية التوقف لتقديرها. الأنهار والمسارات المائية بتدفقها الهادئ والمستمر تعلمنا دروسا في الصبر والمثابرة. الماء الذي يشق طريقه بين الصخور يخلق مسارات جميلة تعبر عن قوة الطبيعة وليونتها. هذه المسارات المائية بصفائها وروعتها تمنح الزائرين شعورا بالتجدد والسلام. الغابات في الفصول المختلفة. كل فصل يكشف وجها جديدا من جمال الغابات. في الربيع تفتح الأزهار وتنبت الأوراق الجديدة، بينما في الخريف تتحول الأوراق إلى الأحمر والبرتقالي والذهبي. هذا التغير الموسمي يظهر جمال الطبيعة المتجدد ويعكس دورة الحياة. البحيرات الجبلية والمناظر الطبيعية بمياهها العذبة والصافية محاطة بالجبال والغابات، تقدم مناظر طبيعية خلابة. هذه البحيرات بعكسها للسماء والجبال حولها تخلق جوا من السكون والتأمل. المشي حول هذه البحيرات أو الجلوس على ضفافها يمنح الزائرين
فرصة للتواصل مع الطبيعة وتجديد الطاقة.